اهلا بكم مجددا. الحقيقه طبعا فكره مهمه جدا يحصل نوع من التبادل المعرفي، تبادل الخبرات مع فنانين على مستوى العالم باسره. ومدرسه المسرح الاجتماعي ناس عندها تجربه طبعا او تجارب عديده في هذا الاطار، في تقديم او محاوله استقطاب طبعا الفنانين من مختلف انحاء العالم لتقديم التجارب الثريه للناس هنا والفنانين عندنا في مصر. المدرب السويدي او الفنان طبعا وولف هو فنان توازن ومدرب محترف، حاصل على البكالوريوس والماجستير في التعليم تخصص المسرح والسيرك. حاصل ايضا على شهاده معتمده لتدريس تقنيه الكسندر، ولديه خبرات طبعا سابقه في العمل كعارض، ممثل، راقص، لاعب كرات منذ عام 1984، وحصل على بطولة الدول الاسكندنافية كلاعب ب5 كرات، ده كان في 1989. التجربة دي طبعا بيقدمها مدرسة المسرح الاجتماعي ناس، وتتبع طبعا جمعية النهضة العلمية والثقافية. واللي هيكون معانا النهارده ومشرفنا طبعا كضيف عزيز في هذه الفقرة من حدوتة مصرية، ومعاه كمان عبد الرحمن كريم المتدرب او احد المتدربين. اهلا بيك. Nice to meet you. Nice to meet you. So we start with our guest. طبعا. Okay. Your first time here in Egypt? Yes, it's the first time So I'm here. what's about your visit يعني? Oh, You like the country? I like the country. I like it's warm. Especially this week was very pleasant warm. You're lucky يعني. Yeah, the week before it was very warm. Okay. But this week was nice. This is your first experience to provide training in the Middle East. Yeah. So Egypt is the first country. Yeah. And how do you see it? Oh, it's very This interesting. experience. Yeah. How? I mean, the students are very enthusiastic. Why? The students. I don't know. I do present them things that people maybe have seen in Europe before, which are still new for them, and they find things they can develop with them. They experience themselves, and they can develop these things, and they seem to enjoy the training and having good fun with it. أنا بسأل وولف فايسر طبعا المدرب اللي جه هنا عشان يقدم تجربة أو يحاول يقدم تجربة مختلفة وتقنيات مختلفة للمتدربين المصريين. أولا طبعا دي أول زيارة ليه في مصر، وعنده انطباع جيد جدا، وخاصة الأسبوع ده والجو بالنسبة له يعني الحمد لله بدأ شوية يعني يبقى أحسن أو أفضل. لكن هو شايف كمان إن التجربة هنا مثيرة بالنسبة له، إن مصر أول دولة في الشرق الأوسط يزورها ويقدم هذا التدريب أو هذه طبعا الخبرة. وشايف إن الشباب المصريين عندهم نوع من يعني مقبلين على التجربه ديت، وعندهم حس لتعلم الجديد وتعلم خبره مختلفه جايه يمكن ربما جديده بالنسبه لهم، فهو شايف انها تجربه طبعا ايجابيه لحد كبير. عبد الرحمن كريم، انت احد المتدربين، اولا اخترت المجال ده ازاي؟ ايه اللي لفت نظرك فيه؟ وشايف ازاي التجربه ديت مع وولف فايسر؟ اوكي. هو يعني He doesn't understand Arabic, so yeah. Yeah. Do I have to translate? وانا يعني حياتي اللي بره المسرح، وانا مهندس ديكور، انا خريج فنون تطبيقيه نحت وتشكيل معماري. حتى احنا كلنا تخصصات مختلفه يعني في خريج صيدله وفي خريج طب وفي حاجات كتير وتربيه فنيه وفي مدرسين. بس حابين الموضوع، حابين الموضوع جدا. وهي المسرح هي الفكر كمان. التجربه بتاعت المدرسه هي مدرسه مش سهله، هي طويله جدا، هي سنتين، وبنتدرب 4 ايام ل6 ايام في الاسبوع. يعني وبناخد مواد كتير جدا يعني. منها احنا في الورشه دلوقتي هي ورشه متخصصه، هي سيرك درامي. السيرك درامي اللي انت انا هساله هو طبعا هيقول لي، بس انا عايزك تعرف انت في التجربه دي يعني اولا اختيارك للسيرك درامي ده ايه اللي لفت نظرك ليه؟ او ايه اللي لفت انتباهك انك انت تتدرب على حاجه زي كده؟ هو السيرك الدرامي هي فكره ان احنا بنعمل حركات اكروباتيه او ادوات السيرك زي التوازن، جاجلينج بولز، كل الكلام ده. بس الفكره كلها اللي احنا بنزود عليها القصه او الحبكه الدراميه. زي احنا دلوقتي لو هنعمل حاجه في الشارع وازاي نقدر نوصل للناس، فمحتاجين نوصل لهم من خلال قصه. فازاي ندخل ده جوه قصه عشان ما تبقاش مجرد حركات. اوكي. Dramatic circus. Can you tell us brief about the history of this sort of art, and is it new in the Middle East, or you think it's there have been great history with many people that really believe in the importance and the philosophy of the dramatic circus? Yeah, I think there is a history, and I think there is also a potential in it in relation to the traditional circus. I mean, circus is an old form which is including traditional circus. Yeah, the traditional, but it's also its
dance, it's music, it's animals, it's movement, it's acrobatics, it's showing everything. About 30 years ago, there came a kind of a development where there were less animals in the circus, and where the actor wanted also to express something. So the circus artist was not necessarily becoming an actor, but the circus artist as a person became more important. What do I want to do? Within a story. Yeah, but also what do I want to do? So not necessarily doing all the same things. I do my acrobatic things. Yeah. I do the acrobatic my way. I do a different this style or different way. Different styles of ways. So in this way, a new circus developed, also in the 80s with this kind of green wave which came over Europe, where people were expressing themselves. It started around 30 years ago in I would Europe, say yes. 70s, 80s, and this kind of liberation movement which came from the social revolution there a little bit was related to that people suddenly could do something But creative. just 30 years? I would say 60s, Or 70s, before? 80s it started. Not before. I mean, before there were always comedians. I mean, Charlie Chaplin did do circus as well in a way, and Laurel and Hardy, they were comedians, and they did their shows. So there was always these characters or clowns who did change anything. But this kind of, oh, I can do it this way, I can express it this way. And as it has been in England and also in Sweden, there has been teaching into areas where people didn't have so much work and didn't have so much to do. And then they started to work, and they suddenly could say, oh, I can stand on my hands, and I can do a show, and I can perform, and I can do this. So there came a new movement around this, and there are big street theater festivals in Europe where people travel, and they are huge there. So I think there's a potential. Yeah. سألته يمكن عن السيرك الدرامي. طبعا هو زي ما عبد الرحمن يمكن قال لنا، وفكره ان هو بالنسبه له عالم مختلف، ان هو بيقدم فيه فكره القصه او فكره الحكي، او ان ازاي يقدر يقدم في جانب درامي. لكن وولفجانج فايسر شايف ان هو نوع من التطور بعد السيرك التقليدي اللي احنا اعتدنا عليه على مدى طبعا سنوات مختلفه في مجتمعات مختلفه، ان بيقدم هنا في حركه، في رقص، في موسيقى، في ايقاع مختلف، مش بس الحركات الاداء العاديه اللي ممكن بيعملها لاعب الاكروبات او لاعب الكرات التقليديه. لا، هو هنا بيلعب او بيكتشف نفسه وبيحاول يقدم نفسه بابعاد مختلفه او طرق مختلفه، وبالتالي حصل تطور طبعا على مدى السنوات الماضيه، واللي تقريبا بدات من 30 سنه عشان يظهر بالمفهوم بتاع السيرك الدرامي او السيرك الدرامي ينتشر بشكل كبير في العالم. وهو شايف ان هنا في طاقه او في الشرق الاوسط في بدا يبقى في نوع من محاولات لاستقطاب طبعا التجارب الاوروبيه اللي لها باع في هذه المساله. انجلترا، السويد، في دول طبعا مختلفه قدرت تقدم نفسها في السيرك الدرامي، وخلال السنوات الماضيه قدرت انها تقدم تجارب الى حد كبير بتطور نفسها فيها او بتقدم فيها عوالم مختلفه. عبد الرحمن، هل شايف ان التدريب ده قادر ان هو يحط ايديكوا على مساحات جديده بالنسبه للسيرك الدرامي؟ يعني انت مقبل على التجربه دي وشايف ان هو فعلا زي ما قال عندك انت كده بيخرج من السيرك التقليدي، بيكتشف فينا مساحات تانية، مساحات للاعب. انت شايفها ازاي كمتدرب؟ بص، هو احنا زي ما قلت لك، المدرسه هي مدتها سنتين. تمام. احنا بندرس مواد تانية كتير قوي، درسنا مواد كتير، درسنا حركه، درسنا ايقاع، درسنا صوت، درسنا خلق جماعي، درسنا خلق شخصيات، درسنا مسرح ماسك، درسنا مايم. فبعدين احنا شغالين كله على الجسد، وازاي نخلي هو الجسد يبقى اداه اساسيه للعارض. بالظبط. لان احنا كمان بنعرض في الشارع، فعروض الشارع مش يعني مالهاش علاقه بالكلام قوي غير المسرح التقليدي، لان هو اللي جوه لحد المعدي عايز يشوف عرض، هو معدي يروح البيت معدي، فلو هو ما شافش حاجه قويه تشده، ولان الشارع زي البحر الكبير مش مكان مقفول، لازم تلفت نظر اللي بيشوفك. بالظبط. فلازم نعتمد على الجسد، لان اجسادنا هي قويه جدا في الحقيقه في التعبير. فهنا احنا بنتعلم كل ده، وبعد كده بدأنا دي ورشة متخصصة بعد الفترة الطويلة اللي احنا قعدنا اتدربنا فيها، فهي ورشة السيرك الدرامي. فاحنا كمان عندنا ادوات كتير جدا نقدر نستخدمها في ده. فعشان كده احنا دخلنا معاه فكرة الدراما، او جات الورشة انها سيرك درامي، فازاي نقدر ندخل القصة على السيرك، نلعب بقى على كل الحاجات بالزبط. المساحات الثانية دي. بالظبط. طيب وولفجانج فايسر، يعني your first time with the dramatic circus, it was when? You remember or? 84, 83. Yeah. Doing clown workshops You're still for young. children. Oh yes. Yes. So what are the skills you were, يعني
you are keen to teach to the trainees or to produce to the trainee to be a different player or a different artist? Well, I was a gymnast when I was small. So when you do gymnastic and you do cartwheels and handstandings, it's quite easy. But you discover when you do acrobatics that you can do it a bit different. I mean, the clown does not have straight legs when he's making a cartwheel. Or when you walk on the tightrope, you can walk as you like. You don't have to walk in a straight line. So it's acrobatic. Flexibility. Tightrope, juggling. The slapsticks, but also a lot of more dramatic skills when you work with music and you work with characters into some sort of dance and acrobatic together was quite nice. We have to try, but just after our program. Yeah. We don't have time right now. لازم نجرب بس بعد البرنامج بعد الهوا نجرب الموضوع ده. يمكن أنا سألته بدايته مع السيرك الدرامي، فقال لي كانت سنة 84 تقريبا، وهو أساسا مهتم أو بفكرة يعني الجيمناستكس، وأعتقد دي مسألة بتساعد كتير جدا اللاعب أو بتساعد كتير جدا الفنان هو يقدر يقدم السيرك الدرامي. فلما سألته على المهارات او اهم المهارات اللي هو حريص يقدمها حتى المتدربين عندنا في هذا البرنامج، فبيقول لي مثلا فكره المهرج او فكره اللاعب الاكروبات مثلا اللي بيمشي على الحبل، مش بيمشي في خط مستقيم لكن بيبقى لازم عنده المرونه وعنده القدره ان هو ازاي يقدر يلعب على الحبل بشكل مختلف. انتوا جربتوا طبعا دوت يا عبد الرحمن، وطبعا ده محتاج طبعا مهاره خاصه جدا ان هو ازاي يشتغل مع الموسيقى او يقدر ازاي يبقى عنده ودن موسيقيه يعرف ان هو مع الموسيقى يقدم تجربه او يرقص عليها، وبالتالي هنا عنده مساحه ثانيه. فكره ازاي ان العمل الدرامي واللي احنا ذكرناها يمكن في منذ قليل، ان ازاي يقدر يقدم دراما بشكل مختلف من خلال الرقص ومن خلال الاكروبات او لعب الكرات، فهو هنا مهارات مختلفه قدر يقدمها لكم. صح يا عبد الرحمن؟ ده حقيقي جدا. استفدتوا منه ايه؟ او ايه الحاجات اللي كنت بتتمنى انك انت تلقطها من التجربه الاوروبيه تحديدا في مجال السيرك الدرامي وحسيت انها التجربه دي اضافتها لك؟ بس هو بشكل خاص انا بعشق حاجه اسمها سيرك. تمام، يعني هو بدايتي مع السيرك كانت مع المدرسه، بس كمان في الورشه ديت كورشه متخصصه، يعني احنا اتعلمنا كمان نلعب بالكور بطريقه مختلفه، الجاجلينج. تمام، اصلا كمان بالمناسبه هو في رسومات فرعونيه كتير يعني ليها علاقه بلعب الكور من ايام يعني الكور موجوده من ايام الفراعنه. اتعلمنا فكره كمان مش 30 سنه بقى زي ما بنقول احنا كده اسبق منهم بقى كده. So, you know what he said? A little bit, juggling and coordination. The ancient Egyptians were prominent in the field of the dramatic circus. And one of the first pictures I knew of were actually 3 women juggling in the pyramids hieroglyphs. Yes, I had a little cartoon which was drawing. It's drawing. It was in the history of the juggling, and you could see the old Egyptians. So not 30 years. No, not 30 years. 3,000 years. 3,000, yes. 3,000 years ago. Yes. So this was the one first pictures people were seen juggling. And I think this was here in Egypt. الصورة طبعا الشهيرة جدا اللي عندنا للفكر زي ما قلت لاعب الكرات، ان 3 سيدات اللي يعني بيلعبوا بالكرات، ودي من آلاف السنين، يعني في سبق كبير طبعا الحضارة المصرية القديمة في المجال ده. طب كمل بقى. فهي فكره الورش اللي احنا بناخد كمان مهارات، بس ازاي اهم حاجه اللي احنا نقدر نقدمها ازاي، وده اللي بيفرق. بمعنى يعني انا مش ممكن يكون عندي مهارات كتير بس انا مش عارف اقدم مهاراتي، بس ممكن يكون عندي مهاره او 2 وازاي اللي انا اوصلها بطريقه كويسه فكمان المستقبل يشوفها بطريقه تعجبه جدا، او تكتشفها في الاساس انها عندك، أو يعني تشتغل عليها اساسا يعني. طبعا. هنا دي اكتر حاجه بقى احنا شغالين عليها. وكمان بنشتغل على الحركه، يعني هو كان في من التمرينات اللي احنا بنمسك زي ريشه الطاووس ونفضل نمسكها على ايدينا about the feather. نفضل ماسكينها. He was good. He was good at this. Any professor? He is very عبد الرحمن, one of the prominent trainees, or but he is also so enthusiastic. Feel free to see the to say the truth. But he is so enthusiastic that he is teaching children for himself. So he is taking it for himself and he is teaching already the small children. أنا بدرب سيرك الأطفال في جمعية. فاحنا كمان انا بتمرن سيرك وفي نفس الوقت بمرن الاطفال اللي انت بتتدرب عليه بالظبط. بقالي 8 شهور بمرنهم، وزي ما قلت هي كان مهتم قوي بالسيرك جدا. ده جميل على فكره ان يبقى في حد حابب الحاجه اللي بيعملها قوي، يعني
فانا بتعلم من هنا وانقل هنا بتعلم من هنا But Sweden was one of the prominent countries concerning the dramatic circus. Sweden. I don't know. I mean, Sweden has a university for dance and circus where they have put in education for new circus artists, and like France and Russia, which I know. They have England or England. No, I don't think so, I don't. But they have universities, and when you have the university and the state education, you raise the level for people, because then you build up professional training programs for 3, 4, or 5 years. This is very important. It's very important. I mean, in Canada, there's a circus group called Cirque du Soleil. They have a production. It's a bit like Hollywood. It's so big. They have 20 shows. They have in Canada, and they have the state circus there as well. So they have built up a whole department of new circus there in Canada. Dramatic circus. Yeah, it's called new circus more. But the dramatic circus and the new just, circus, it would be different ways of and which is explaining more it. accurate. I would call it more new circus. New circus, because it's not only dramatic circus. Maybe it has other dimensions. It's freer, because when you play theater, you want to put on, like you do a tango dance and you have a kind of discussion, and then you put the drama into the tango, and then there's the acrobatic and somebody is flying around, and then it's dramatic circus. But it's new in the way that you tell a story and that you do something for it. So the new circus is a wider thing, and the dramatic would be just one part of the new circus. Sure. أنا بسأله هي السويد، هل السويد من الدول نقدر نقول إنها يعني عندها كده بريق خاص أو لامعة في مجال السيرك الدرامي؟ فبيقول إن السويد في جامعة للرقص والسيرك أو فنون السيرك. في دول تانية طبعا مهتمة زي روسيا، قلنا زي كندا اللي عندها تجربة طبعا ثرية جدا في المجال ده، وبتقدم عروض على مستوى طبعا أو على نطاق واسع تماما. وفكرة إنها مش بس بنقف عند مفهوم السيرك الدرامي، لا هو يعني بيميل أكتر للسيرك الحديث، لان ده اعتقد انه في مساحه اكبر يا عبد الرحمن، مش بس مرتبط على فكره الدراما بنستخدمها في جزء من تقديم فنون السيرك الحديث، لكن في طبعا انواع اخرى اللي ممكن يكون بينطلق فيها الفنانين في فنون السيرك. When I remember a movie like Moulin Rouge, for example, so here I am in front of a movie that really introduced a very nice and magnificent experience concerning circus. How do you see it? Well, I think it's not a new thing. I mean, traditional circus. When the times went different in Europe, like around 1900, there came from the traditional theater a kind of variety and cabaret show up, which did pantomime, music, dance, circus, magic, artist drawing. There were collaborations with Satie and musicians and Picasso, and they did for the Bolshoi Ballet, they did the scenography. There was this kind of new expressions 100 years ago with the Industrial Revolution came like this wave of expressing something in different ways. Sure. So that's what's at that time. Also Charlie Chaplin came at that time, and they did As you told me, Charlie Chaplin was one of they did do this kind of number programs. Yeah, and Moulin Rouge is in a way coming from I like this. the movie. Yeah. أنا يمكن تذكرت إن هو قبل كده ذكر إن في عندنا فنانين كتير على مستوى العالم زي مثلا شارلي شابلن، زي لوري هاردي، كانوا تجارب ممكن تبقى فيها فكرة الأداء الأداء المسرحي بشكل مختلف. فأنا وقفت عن تجربة مولان روج، الفيلم طبعا الشهير اللي قدم السيرك بطريقة أو موجوده او ظاهره. فهو بيقول لي ان من 1900 يمكن يعني الفتره اللي فاتت السنوات الماضيه حصل نوع مع الثوره الصناعيه تطور على مستوى العالم بشكل كبير جدا، بقى في البوشوي، بقى في تجارب عديده، بقى في فنون مختلطه، البانتومايم، السيرك، الدراما، الرقص، ايه تاني، في حاجات يعني في فنون مختلفه قدرت انها تقدم نفسها خلال السنوات الماضيه. وبالتالي هنا حصل طفره فنيه اللي ممكن نطلق عليها بعد كده السيرك الحديث اللي احنا بنتكلم عليه او نيو سيركس. عبد الرحمن، هل في جانب نظري في التجربه دي؟ يعني انتوا طبعا بتدرسوا حاجات مختلفه، لكن بتقروا عن فنون السيرك، عن مثلا الحاجات الفنون المختلفه اللي ذكرها مثلا وولف جانج، ان مش بس بنقف عند الاشكال التقليديه، ان حصل تطور في العالم كله في دول العالم وحصل امتزاج للفنون، وبالتالي قدمت هنا يعني خرج منها تجارب جديده. يعني انتوا نظريا بقى بتدرسوا ده؟ بس احنا ده جزء من التدريب؟ احنا عندنا ماده اسمها ثقافه ومجتمع. ثقافه ومجتمع بالظبط. احنا بندرس فيها المجتمعات، وكمان احنا عندنا التيمه بتاعه المدرسه السنه دي هي الهجره. فكمان بندرس مجتمعات الهجره اللي موجوده هنا في مصر. بس هنا يعني
احنا بنتعلم حاجات وبنتعلم كمان مفاهيم اوروبيه، بس احنا بنحاول نطبقها بالطريقه المصريه. زي ايه؟ يعني ايه ابرز الحاجات اللي درستوها؟ احنا بنناقش مثلا قضايا اجتماعيه. اوكي. فاحنا ازاي لو احنا وصلنا للناس بثقافه اوروبيه، ده ممكن مش هيوصل للناس، وده مش احنا برضه طبعا. بس فاكر احنا بثقافتنا احنا فبنوصل لبرضه ثقافه الناس اللي موجوده في الشارع، لان احنا كمان بنعرض في الشارع، ما بنعرضش بره في اوروبا في الاغلب، بس هنا بنعرض. فازاي اللي احنا ناخد المهارات وناخد الحاجه بس نحولها لتجربه مصريه. ده احنا هو بيشتغل معاكم، بيدوكوا مساحه او يعني هو او غيره من يعني مدربين، ان انا مثلا عندي بعض التكنيك، يعني بعض التقنيات اللي ممكن يديها لك، لكن في نفس الوقت هي ورشه، بطلع من المتدربين افكار مختلفه او ملامح فنيه جديده. هل هو الحته دي بيشتغل عليها بشكل انتوا بيرضيكم، بيعمل لكم كده اشباع فني؟ هي في الاغلب يعني في الورش اللي بيحصل اللي احنا بناخد التقنيات. تمام. ولما بنيجي بنعمل عروض، احنا نفسنا اللي بنطلع الافكار وبنطلع الحاجات اللي احنا المفروض نناقشها، وبنبدا هو زي المخرج، دور المخرج بالظبط، ازاي بيقدر يساعدنا ان احنا نطلع الافكار ديت عشان نطلعها بطريقه افضل. بس احنا مش بنجيب افكار من يعني مختلفه من بره، لا، الافكار بتبقى احنا اللي عاملينها عن طريق الارتجالات جوه الورش بنطلعها. ده مهم جدا. طب قولي، انت عندك شهاده معتمده لتدريس تقنيه الكسندر؟ انا مش بدرس مش انت الكسندر، خالص، هو بقى اللي الكسندر. بيدرس. I would like to know a brief about Alexander technique. Oh, yes. I believe it's very important to know, to know information about it. Yeah, Alexander technique is taught in acting and in music and in theater as a base for movement, for becoming conscious of what you do. When you work on stage, you need to be natural, but you need to know what you're doing with your hands, or how you're sitting, what posture you have, and what you do when you breathe, and what breaks you do, and all these things. To control your performance, you have to be natural, and at the same time, you have to be aware and conscious about what you're doing. Like when you have to do the interview, you have to coordinate all these things. So it's a method which this man Alexander developed 100 years ago, when he found out that he did not control himself, like I steer and have to do this. I need to become conscious of what I do to coordinate my balance. And who was Alexander? He was an Australian actor who came to England in the 20s, like 100 years ago. And there he trained people. He lived in England. Yeah, he lived in England. And then he traveled to the States, he came back to England. I think there are some Alexander teachers in South Africa, but I haven't found anyone here in Egypt. But now you can find. Well, no, just right now, there's one here. Yeah. And basically, you teach people to change their habits. Like when you go on stage. Community change. It is sort of training not only for circus, maybe for life. You train for life because you have to be able to control and to coordinate it. Exactly. And basically, it means when you get ready for it, you learn what you do when you get ready for things, and you change the pattern for preparation. So according to your. According to the Alexander technique. But I think a lot of people do, because when you have to concentrate, you don't want to think about all the other things you have in your mind. You need to focus. To concentrate. Yeah, you have to concentrate. So you find a way of getting present and of sensing what you're doing, so that you can focus on what you do, and you do it with a minimum of stress or effort. And that's important for the circus. Sure. I mean, when I do this and then I have to stand on somebody, this person underneath says, or TV presenter or live programs. Or when you talk, use too much tension, you feel in the evening, I'm tired in my throat. So you learn the voice technique, you learn the breathing technique of how to adjust to that. And that's for both. It's for acting, it's for life. Yes. And it's like magic. طبعا زي السحر. يعني خليني بس بسأله، يعني هو يمكن واخد شهاده معتمده في تدريس تقنيه الكسندر. ايه تقنيه الكسندر؟ مرتبطه بان اللاعب ازاي يقدر يحقق المعادله ما بين فكره ان هو يبقى اداؤه طبيعي، وفي نفس الوقت يبقى عنده وعي كده ودرايه بالحركه، يعني يبقى مركز جدا في الحركه بتاعته وتبقى الاداء بشكل طبيعي. وهي طبعا مش بس بتنسحب على لاعب السيرك، يمكن يعني احنا مثلا في شغلنا او اي حد في الحياه لو قدر يعمل المعادله دي هيقدر ينجح
في الحاجه اللي بيعملها. الكسندر ده كان ممثل استرالي عاش في انجلترا، وكان هو صاحب التكنيك دوت او صاحب الفكره دي اللي بعد كده امتدت عبر سنوات واصبح بتدرس طبعا في دول مختلفه ومنها مصر دلوقتي اللي عندنا دلوقتي خلاص متدربين عارفين يعني ايه تقنيه الكسندر. وهي كمان مرتبطه بان ازاي يحصل نوع من التنظيم للنفس، للاداء، للحركه، للسماع، حتى الموسيقى، كل ده مع وجود حركه طبيعيه يعني توصل للمتفرج انها طبيعيه. صح كده؟ مظبوط. انتوا خدتوها بالطريقه دي؟ خدناها بالطريقه ديت وكمان بناخدها بطريقه عمليه. ازاي بقى؟ يعني مش هقول لك دلوقتي وريني ازاي، بس انا بعد الهوا هنعمل ده بعد الهوا. اوكي. هو في حاجات منهم، هو كمان طريقه الكتف، كتفنا دايما بيتحرك ودايما في ستريس هنا بيحصل. تمام، دايما في ضغط علينا، فازاي اللي انا احط يعني يبقى لوح الكتف محطوط بشكله الطبيعي، وضعه الطبيعي ورا الكتف، فالكتف بياخد شكل مختلف تماما عن اللي احنا متعودين عليه. ساعات بنبقى نايمين على ظهرنا، تمام، ونبدا نخلي الراس في نفس مستوى العمود الفقري بس، وهو بيرجع لنا ظهرنا شويه، تمام، وبيحط لوح الكتف برضه في مكانه، وبعد كده بتحس ان انت في الجنه يعني. ده سحر زي ما انت قلت لي، سحر. الموضوع فعلا سحر. ان هو هيعمل تدريب تاني للمذيعين برضه. I can show you. After the programs. Did you follow the theater in Egypt? How do you see the theater movement in Egypt? I have not followed so much. I'm sorry. I was trying to look at it, and I was invited for next week to look at the circus as well, but I have not seen so many theater in Egypt. What I had the feeling that people do like these old movies, like the movies from the 50s and the 60s. They are still on in the cinemas, and like Charlie Chaplin and Laurel and Hardy, and classical black and white movies. People like the dramatic expressions. You are interested to follow these characters. Yeah, because this is part of what I've trained, but in Europe people don't watch these movies so much anymore. But here they were still on the, when I came with the app with the flight, you could watch them on the flight, and they were still on the movie screens here in the town. So انا طبعا سالته على حته المتابعه الحركه المسرحيه في مصر، هو مش متابعها قوي بشكل جيد يعني، بس هو بشكل عام مهتم جدا بفكره الناس اللي قدرت تقدم طبعا للمسرح، الجزء اللي هو بيهتم بيه السيرك والاداء المسرحي، زي ما قلنا طبعا تشارلي شابلن، زي لوري هاردي، يعني اسماء عديده على مستوى العالم قدرت انها تترك يعني علامه خاصه جدا. Finally, are you excited by what you have done here in Egypt with such an experience? Oh, I am. You're very excited. Yeah, I think the students have been working so nicely and been surprisingly so enthusiastic or open to learn. Yes. And when you're open to it, you learn a lot. Our Egyptians. And they will perform as well the things they have been doing. So we will have 3 performances next week so that they can show what they have learned. Yeah, I will join the Sure. طبعا فخور جدا وسعيد بالتجربه اللي موجوده هنا من الشباب المصريين، وشايف ان هم عندهم حماس شديد جدا ان هم يتعلموا في التجربه ديت، وعندهم عقول كده متفتحه يقدروا يعرفوا المزيج طبعا او المزيد من فنون السيرك الدرامي، وعندهم عرض الاسبوع الجاي. ارجوك يعني قول لنا لو في امتى، او لو عندك معلومات يمكن الناس تحب تروح يعني. لو احنا عندنا 3 عروض، هي العروض بتبقى في الشارع، فهي مفتوحه لاي حد، لاي حد يشوف ان ممكن يحضر. هيبقى عندنا في عرض يوم الجمعه في درب 17 و18، وهيبقى عندنا عرض يوم السبت. انا محتاجه افتكر شويه. في طبعا سايت على الفيسبوك او يعني في عندنا الفيسبوك بيج، هي نهضه ارت سكول. اوكي، عشان الناس تتابعها وتشوف بقى وكده كده الايفنت بيبقى عليها والمواعيد هتنزل عليها بالظبط. Wolfgang Kaiser, thank you so much for being with us. Thank you for having me here. And for in our program, and I'll be one of your trainees. Oh, but yes. afterwards. You're so welcome. عبد الرحمن بشكرك جدا طبعا على وجودك معانا. شكرا. وكل التوفيق ليك وانت بتقدم كده علامه خاصه كده، انك انت يبقى في حد الشاب مصري مهتم ومحب لفن من الفنون اللي ليها بريق خاص عالميا يعني. فبشكرك طبعا على وجودك. شكرا جدا. مشاهدينا ما زلنا معكم، بعد قليل نعود او نلتقي بالملف الثالث، وروسيا تدعو اطفال العالم الى مصر مع الزميل العزيز محمود شرف. كونوا معنا.